هذا كان خطيب المجدد الطالب محمد عمران بن نمر محمد كان يخطب أمام حضراتكم عن موضوع أهمية التعليم في دراساتنا الإسلامية. أوجه دعوتي إلى طالبين السعيدين يأتون أمام حضراتكم ويحاورون فيما بينهم. الطالب أسد الله وكذلك محمد خان فليتفضل بنبي الصف. جزاهم الله عنا وعن جميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء الخير يا أخي. مساء النور يا أخي. بشر مشايخ أخبارنا وكيف أحوالك؟ الحمد لله يا نور لا ويرام كل شيء تمام. أما عني فأنا ولله الحمد والشكر بالحسن يا أحسن. لأن تعرف فلا يسوس. يقول اسمي محمد وأنت أنكر وأنت أقربني على اسمك. كل رابط صبر أرجو أن لا أكون لي اللوث والغمام. سنة بدالك ولا تتكلم فنان الكبر. أما أنا أنا طالب العلم. من حسن الحظ أننا توافقنا بالعمل فأنا أيضا طالب علم. ولا أنا من مفاجأة جميلة. اسم مدرستي والله اسم مدرسة معاذ بن جبل وهي قدرت السعيد إليها قرب شركة المقابل مخالف سلمان وأنت. ما أنا فاسد مسلسل بيت ربي وهي تقع كبولي بان وربسوط الذي سكر. ماذا تفعل في هذه الأيام؟ ليس عندي أمر مسلم سباب أنت تعرف جيدا هذه الأيام أيام تتلقى. أحن عليك يا صديقي يا أحن كيف تطيب الكلام من استخدام الجبال؟ أما سمعت أن أعتقد العربية قد أقامها مدرستي 20 يوما وأنا التحقت بها نتكلم اللغة العربية. ما شاء الله أنت طيبة. ماذا تدرس؟ أدرس في الإمارات المفردات والأغنية القرآنية وبالرغم من ذلك نستمع الكتب الأشاشة والحاسوب ونقرأ الأحاديث وعلم إلى ذلك نتعلم التقسيم الخط والبرنامج اليومي. بشرني أن تنفهم بالعبارات والمفردات في المحادثة. نعم بلا شك وأنت نعم بلا شك فكيف اللغة العربية بالمحادثة؟ طيب بلاغ يتكلم الإنسان بمواد مختلفة. أقول يا أخي عليك أن تعرف بأن اللغة هي تطبيق اللسان عليها. ماذا تقصد اللسان؟ يجب على الطالب أن يأخذ العبارات ويقررها حتى تصبح على لسانه. ثم ماذا تقول بعد ذلك؟ ثم يكون على ذلك أن يطبع اللسان عليها وتطبع عليك. صدقت يا أخي سأستأذن بعد ذلك وعن عبد الله تعالى أن يعيننا لتطبيق اللغة العربية أن يطلقنا على ألسنتنا. والله لقد أرسلني بلقائك أيما أسأل. وفقك الله يا أخي بالخير حيثما كان. ولك مثل ذلك مدد الله توفيق رفيقا لك. حسنا نلتقي فيما بعد. لا تنسنا بمثال